بنات، تعالوا اشوفكم مشترياتي من واتسون. هذا المكان نفس جراتس، همين بتخفيضات. بنات، هذا معجون الأسنان اشقد ما راح احكي عليه ابد ما اوفي حقه. من سنين استخدمه وشفت سعره صدمة. هنا بتركيا تقريبا يطلع ب15,000، اني اخذه من العراق ب25. اخذت اربع قطع من عنده اخليها restock. بنات، كلش يبيض الاسنان، بالاضافة لهذا يبقي رائحة الفم من منتعش طول اليوم. اخذوه على ضمانتي، هذا فد شي. هذا غسول الجسم اخذته على مدح بنية، كلش طيب الريحة مالته. من اشتميت البقية كليتهن، هذا أطيب عطر. تتذكرون هذا الشامبو من أخذته من جراتس؟ هم يعني شفته بواتسون وهم أخذت من عنده. هاي مرطب الشفايف أخذته على مدح بنات. هاي ثلاث أنواع مال ماسكات للوجه نصحوني بيها. هذا ماسك تكرمون للقدم، ينظف ويقشر الجلد الميت. بنات، هذا ال tint شفت البنية التركية اللي تشتغل بالمحل مخلية من عنده وحيل عجبني لون الشفة مالتها. بنات، جربت ال tint هسه شوية وامسحه، واريد اجرب هذا الماسك.